الحمد لله رب العالمين الذي خلق العباد وحرم الظلم على الأولين والآخرين، والصلاة والسلام على نبينا الكريم الذي بعث رحمة للعالمين، وقال: الظلم ظلمات يوم القيامة. وعلى آله الأطهار الأوفياء وأصحابه النجباء النبلاء. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما، ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. حضرة رئيس الاحتفال الموقر وأساتذة الفضلاء وزملاء في الدروس، قال سيد ولد آدم معلم البشرية نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: أتدرون من المفلس؟ قالوا: المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. قال: من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة، ويأتي وقد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا، فيعطى هذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. أيها الحاضرون الكرام، إن الله تعالى حرم الظلم على عباده لأن الظلم ظلمات يوم القيامة، ونهى عن أكل أموال الغير بدون أمر مشروع، كما قال الله تبارك وتعالى في كتابه الحكيم: يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم. أصدقائي، أنتم تعلمون أن المال ربما يكون أحب إلى المرء من روحه، كما تعرفون أن الاعتداء على أموال الغير يورث العداوة والبغضاء فيما بين أعضاء المجتمع البشري، بل قد يجر إلى فظائع الجرائم وكبائر الذنوب، على حين أن الاعتداء على الأنفس والأموال أقصى وأعتى وأشد جورا وظلما، قد تتمخض عنه حروب دامية ومعارك طاحنة، وتارة تهلك الحرث والنسل وتدمر البلاد وأبناءها وتفني البشرية وأفرادها، وتترك النساء أرامل وتسلبهن أعراضهن وتجعل الأطفال أيتاما ومساكين. إخواني في العقيدة السليمة، لا يعزبن عن البال أنه قد حرم الله جل وعلا على لسان نبينا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم الاعتداء على الأنفس، الاعتداء على إرض إنسان مسلم كان أو غير مسلم. وانطلاقا من ذلك نطق لسان النبوة عليه الصلاة والسلام: إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا، وستلقون ربكم فيسألكم عن أعمالكم، ألا فلا ترجعون بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. أيها الإخوة، فانظروا في هذا الحديث النبوي وتفكروا فيه وفي أنه كيف أعلى النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. فيا إخواني، توبوا إليه في ساعتكم هذه وأنيبوا إلى الرحمن، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.